في كلمة عظيمة. قيل له: يا ابن عمر، ما التقوى؟ قال: أن لا تظنن أنك خيرا من أحد. يأتي الهلاك لبني آدم إذا غلب على ظنه أنه خير من غيره. ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم رجل صلاة وصياما وورعا وتقشفا فلم يعرف أي بوصفه، فبينما هو مع أصحابه إذ دخل الرجل المسجد فقالوا: يا رسول الله، هذا الرجل. فقال عليه الصلاة والسلام: والله إن على وجهه سعفة شيطان. ثم قدم النبي عليه الصلاة والسلام إلى الرجل وقال: أسألك بالله، أما حدثت نفسك وأنت تدخل المسجد على أنك خير من جميع من هم فيه؟ قال: نعم. فهذا الهلاك، أن يظن الإنسان التقوى فيه والضلالة في غيره، وأن يدخل المسجد أعاذنا الله وإياكم وحاشاكم الله وبرأكم من مثل هذا قولا وعملا واعتقادا، أن يأتي أحدنا إلى المسجد وهو يظن أنه أفضل من فيه، أو يكون في جمع أو في سفر أو في بيت وهو يزكي نفسه حتى يظن أنه خير من ذلك كله. خليل الله يقال له يوم القيامة: ألست خليل الله؟ فيقول: إنما كنت خليل الله من وراء، أي من بعيد. يريد أن يقلل من حق نفسه، هذا وهو والله يقول عنه: إن إبراهيم كان أمة. لكن الإنسان إذا كان عالما بنفسه عالما بضعفه يحسن الظن بأولياء الله بعباده. أنت ترى أخاك لكن لا تدري ما له عند الله عز وجل من سرائر، من أعمال ترفع. ليس كل عمل يصنعه أخوك أنت مطلع عليه، وما لا تدري قبول الله عز وجل لأخيك إلى أي حد، إلى أي مدى. فالإنسان يحتقر نفسه كما قال ابن عمر: التقوى أن لا تظنن أنك خير من أحد.